صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حليت بفنائك وأناخت برحلك يا غريب يا مظلوم كربلاء. روحي وارواح العالمين لك الفداء وأقل الفداء يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيمة. لحيكم مهجتي، لحيكم مهجتي جانحة ونحوكم مقلتي طامحة تعاين أشباح تلك الوجوه تحييك غادية رائحة رسول حسين ونعم الرسول، رسول حسين ونعم الرسول. إليهم من العترة الصالحة بكت كدمان يا ابن عم الحسين، مدامع شيعتك السافحة لقد بايعوك رغبة منهم، فيا بؤس للبيعة الكاشحة. وقد خذلوك وقد أسلموك، وقد خذلوك وقد أسلموك، وقد ردهم لم تزل واضحة. فيا ابن عقيل فدتك النفوس، فيا ابن عقيل
فدتك النفوس مدامع شيعتك السافحة ولنبكي لها بمذاب القلوب فما قدر أدمعنا المالحة بكت كدماي يا ابن عم الحسين بكايت كدماي يا ابن عمي الحسين مدامع شيعتك السايا في حياة ولا برحايتها طلعت العيون تحييك غادية رايحة وسحبا تجر بأسواقهم ألست أميرهم البارحة وكم طفلة لك قد أعولت ودمعتها في عينها يا طارحة يعززها السبط في حجره فتغدو في حجره فارحة عندما سمع الإمام الحسين بمقتل مسلم بن عقيل نادى زينب قال أخي زينب من بقي عنده مسلم من بقي أصغر يتيم عنده من قالت له هذه الطفلة حميدة عند ذلك نادى الإمام الحسين قال لها دعي لي حميدة نادي لي حميدة عادة عند أهل البيت عرف إذا مات الإنسان وترك عيال صغار يأخذون هذا الطفل يضمونه إلى صدورهم يجلسونه في حجورهم يمسحون على رؤوس الأيتام هكذا العرف كان عند أهل البيت لهذا الإمام الحسين دعا حميدة نظرت إلى أهل بيتها الحزن خيم عليهم البكاء والنحيب والصراخ على في المخيم عند ذلك حس بيتمها أبوها مسلم وين في الكوفة زمن طويل غاب عنهم أحست أن هنالك فادحة وهنالك عزاء عند ذلك جاءت بها زينب إلى عمها الحسين أجلسها في حجره مسح على رأسها كما يمسح على الأيتام على رؤوس الأيتام ما إن تأوهت من شيء رزيت به كما تأوهت للأيتام في الصغر تقلنا يا عم ابوي ويانا التفت إلى عمها الحسين التفتت إليه قالت هل جاءك خبر عن والدي هل سمعت خبر عن أبي مسلم يقول له يا عم ابوي ويانا والله من زمان ما بين علي أنا عند ذلك انفجر الإمام الحسين بالبكاء والنحيب ضمها إلى صدره مسح على رأسها كما يمسح على الأيتام قال لها حميدة أنا أبوك أنا عمك منذ هذا اليوم عند ذلك التفتت إلى عمها
الحسين؟ قالت له نعم يا عم، أنت نعم الأب ونعم العم، لكن ما أجمل الآب عندما يكون بين عياله وبناته. إيش كثر دي حلوة الليالي. الأب عزيز، فراق الأب مر، وكذلك يحدث خلل كبير في غيابه في البيت عند عياله عند أطفاله. إيش كثر بي حلوة الليالي، الليالي أبوي وفرقته تصعب الوالي على أبوي ينخمش قلبي وتاه بالي، على أبوي ينخمش قلبي وهلت العين علايم بينت لي بوجهك اثنين. سأل الإمام الحسين كيف عرفت أن أباك قد قتل؟ يا الحزن ودموعك تجري، يا سوية إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله في محكم كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. من أجل تعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. من القضايا التي تكلم عنها علماء الاجتماع وكذلك علماء التربية هي مسألة قوة الشخصية عند الإنسان. قوة الشخصية عند الإنسان هو جزء مهم في حياة الإنسان في مسيرته الحياتية. سلعل كثير من الناس يعير أهمية كبيرة إلى مسألة الأكل والشرب والمنام والحياة الكمالية في حياته، لكن هنالك قضايا لها علاقة في مسيرة الإنسان منذ طفولته إلى الممات. قوة الشخصية من القضايا التي ربى النبي صلى الله عليه وآله ربى الإنسان عليها. في بداية الدعوة الإسلامية أكد النبي صلوات الله وسلامه عليه على هذا المفهوم عندما جاء إلى مجتمع يعتبر أراضي للقوم: عمار، سلمان، المقداد، فلان. هؤلاء لم يأتوا من بيوتات راقية ولم يأتوا لديهم كينونة وكرامة في المجتمع. ما نراك اتبعك إلا أراذلنا بادئ الرأي. كانوا يتكلمون مع النبي أن هؤلاء اللي اتبعوك الذين اتبعوك هم أراذل المجتمع، يعني ما لهم كينونة ولا كرامة ولا مكانة ولا لهم شخصية. لكن جاء النبي صلوات الله وسلامه عليه ربى أولئك الثلة، أعطاهم الشخصية. الشخصية من أين تنطلق عند الإنسان؟ شخصية الإنسان ليس بكبر كرشه ولا بكثرة ماله. شخصية الإنسان تكون عندما يستطيع أن يقول كلمة لا في المجتمع. جاء النبي صلى الله عليه وآله
ماذا قال للناس؟ قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قولوا كلمة لا. كلنا نجيد كلمة نعم، كلنا عندنا قابلية أن نقول نعم، لكن ليس من السهل أن تقول لا، لأن كلمة لا تجعل الإنسان يواجه المجتمع الذي رفض إملاءاته ورفض قراراته ورفض رغباته. كلنا عندنا قابلية العبيد أن نقول نعم، لكن كلمة لا من أصعب الكلمات في قاموس اللغات. أصعب كلمة في اللغات هي كلمة لا. كلمة لا من خلالها تنطلق قوة شخصية الإنسان. جاء الإسلام أعطى للإنسان شخصية، كيف يواجه المجتمع، كيف يستطيع أن يقول لا. ولهذا واجهتنا مشكلة كبيرة الآن في المجتمع. عندما يعيش الإنسان في المجتمع ليس من السهل أن يتقبل أن تكون المرأة قوية الشخصية. هذه واحدة من المشاكل الاجتماعية التي يواجهها المجتمع. يرفض أن تكون المرأة قوية في شخصيتها، حتى في قضية الزواج منها. عندما تجري إحصاء كامل للمجتمع، هل ترغب أن تكون الزوجة التي تريد أن تتزوج منها قوية الشخصية؟ النسبة الأغلبية يرفضون أن تكون شريكة حياة امرأة قوية الشخصية، وهذا خطأ كبير في المجتمع. ماذا نفهم عن قوة شخصية المرأة؟ نفهم شخصية المرأة القوية يعني أننا في ثقافتنا أنها امرأة متمردة، أنها صوتها دائما يكون عالي، أنها لاوية إيد الرجل، أنها هي الآمر الناهي. هذا مفهوم خطأ. أخوتي أخواتي، مفهوم قوة الشخصية مو هذا الذي في أذهاننا. الآن في المشاكل التي تواجهها المرأة في المجتمع الآن، عندما تكون التقارير تتكلم عن نسبة الاغتصاب في المجتمعات الأوروبية، المجتمعات الغربية، في أستراليا، في أمريكا، السبب الأول حول قضية التحرش والاغتصاب الذي يحدث في المجتمعات، يكتبون بسبب ضعف شخصية المرأة استطاع هذا الرجل أن يغتصبها، استطاع هذا الرجل أن يبتزها عرضها، استطاع هذا الرجل أن. ولهذا ثقافة قوة الشخصية ليس عيب أن يعطي الإنسان إلى بناته، إلى أخواته، إلى أهل بيته قوة الشخصية، لأن الإنسان في الحياة الدنيا يواجه مشاكل. هذه المشاكل أحيانا تحتاج من الإنسان، المرأة، الرجل أو الذكر، أن يواجه المشاكل بقوة الشخصية لا بضعف شخصية. ولهذا ليس من المعيب أن الإنسان يعطي قوة الشخصية إلى أولاده، أن يستطيع أن يواجه المشاكل، يستطيع. أنا سألت يوم من الأيام هذه المسألة، أحد الأخوان أجابني بهذا القول، قال على شنو يعني أن نعطي للمرأة قوة الشخصية؟ فعندها رجل موجود هو يتكفل الصغيرة والكبيرة وقايم بكل شيء، يعني ضرورة أن المرأة تكون عندها شخصية قوية؟ فكان جوابي له، قلت له أنت موجود على قيد الحياة، تصور هذه المرأة أصبحت أرملة، شنو جوابك؟ هذه المرأة صارت مطلقة، شنو جوابك؟ هذه المرأة أنت سافرت، الله سبحانه وتعالى ضيق عليك رزقك في مكان، اضطريت أن توقع عقد في مكان، تذهب إلى مكان تشتغل بمفردك. هذه المرأة كيف تواجه الحياة؟ الحياة أحيانا فيها من الصعوبة، تحتاج المرأة أن تقف على أقدامها تواجه المجتمع. لهذا في القرآن الكريم عرج على قصة رائعة يقف الإسلام إكراما وإعجابا واحتراما إلى امرأة عاشت في زمن في مجتمع اليمن، استطاعت أن تحكم أمة، استطاعت أن تحكم مجتمع، ولها عرش عظيم. عندما غاب ذلك الهدهد أرسله
قال نبي الله سليمان: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين؟ عندما جاء الهدهد ماذا قال له؟ قال له: لقد جئتك من سبأ بنبأ عظيم، وجدت امرأة تملكهم ولها عرش عظيم، وأتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. أطرق سليمان عليه السلام برأسه: من تكون هذه المرأة؟ امرأة تحكم مجتمع، أتيت من كل شيء وعندها فرد عرش ما لا يملكه سليمان، لها عرش عظيم. هذا تقرير الهدهد. وإذا بسليمان يعرف أنه هذا الهدهد فرد طير كذاب، لو صادق في كلامه لابد أن يرسل إنسان، يرسل له فرد طير أو يرسل إنسان يتقصى الخبر. فعلا وقع على حقيقة الخبر. الهدهد هذا هم الظاهر عاقل ويفهم، ما أعطاه يا دفعة واحدة. قال له: يا سليمان اسمع هذا الخبر الثاني: وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. ثم بين بعد ذلك قال له: اعتقد ذولا ما راح يهتدون حتى لو بذلت كل جهدك وياهم. عند ذلك أرسل سليمان تلك الرسالة، أن تلقى تلك الرسالة على تلك المرأة. قرأت تلك الرسالة هذه المرأة، قرأتها على قومها: إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان، وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. هذه المرأة قرأت الكتاب، أولا وجدت به كلمات نورانية، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم هذا الكتاب يحمل احترام وود، ما بلغة تهديد، هم كذلك بصورة صارخة كالملوك. وبدأ بسم الله الرحمن الرحيم، وصفته بأنه كتاب كريم. ثم بعد ذلك هذه المرأة ينقل القرآن الكريم عقل ذلك المرأة الذي يملك الدنيا واستطاعت أن تحكم مجتمع، تشاورهم، جمعتهم: ما رأيكم؟ ما تقولون؟ هذا كتاب جاءنا من سليمان وأنه يقول كذا وكذا. الجيش ماذا يملك من لغة؟ الجيش يملك لغة القوة والتهديد. التفتوا إليها قالوا لها: نحن أولو قوة وأولو بأس شديد، أمرينا ماذا تريدين أن نفعل؟ هذه المرأة بذكائها فهمت وشمت رائحة الحرب من لغة هؤلاء الجيش، من لغة هؤلاء الجنود، من لغة هؤلاء الضباط الكبار. يعني هؤلاء يريدون أن يقحموا البلاد في حرب لها أول ليس لها آخر. والبلاد إذا دخلت حرب تأكل الأخضر واليابس، تأكل الشباب، تدمر العمران، تهلك الحارب، تهلك النسل. التفتت إليهم. تصوروا عقل هذه المرأة ماذا قالت لهم؟ قالت لهم: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. نقدتين. الملوك بطبيعتهم ناس فاسدين. الملوك بطبيعتهم أولئك إذا دخلوا إلى بلاد ما يبقى إنسان عزيز في البلاد. أعزة البلاد يجعلونهم أولئك أذلة. صور هذه الحكمة ينقلها القرآن الكريم، ينقل خطاب امرأة تسجد للشمس، لكن ليس معنى أن الإنسان الذي يسجد للشمس ليس له عقل. ليس معنى الإنسان المرأة التي تسجد للشمس من دون الله يعني ليس عندها ذكاء، ليس عندها حكمة، ليس عندها فطنة، ليس عندها قوة الشخصية. القرآن الكريم يصور لكل من يقرأ القرآن قوة شخصية هذه المرأة، والحكمة التي تنطقها، الحكمة التي تقولها، الحكمة التي تخرج مفرداتها وهي تحكم وتملك من القوة والجيش والعدة والعدد. هذا اللون الذي أراده القرآن الكريم. لهذا ماذا فعلت هذه المرأة؟ استخدمت عقلها، استخدمت ذكائها. تعرف أن الملوك يحبون الهدايا.
قالت إني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. أي أرسل هذه الهدية. أنا أعرف الملوك يحبون الذهب والفضة والحرير والديباج والهدايا، ويتنازلون عن أشياء كثيرة عندما يرون هذه الهدايا. أرسلت إلى سليمان بهدايا كثيرة إكراما حتى تتجنب الحرب، إكراما حتى لا ترى يتيم، حتى لا ترى هنالك إنسان يبكي على والديه، حتى لا ترى هنالك بيوت، حتى لا ترى عزة قومها يكونون أذلاء. مرأة ذكية باستطاعتها أن تدخل البلاد في حرب. فالقرآن الكريم نقل هذه العقلية التي تتمتع بها بلقيس في زمن من؟ في زمن سليمان الذي يملك الطير ويملك الجن، والله سخر له كل شيء. تقف هذه المرأة تتعامل مع سليمان بعقلها، تتعامل مع سليمان بذكائها، بفطنتها، بذكائها. هذا هو المطلوب في الإسلام. المطلوب من المرأة، المطلوب من المرأة أن تحرك شوية عقلها، المرأة أن تحرك فطنتها في الحياة. المرأة كذلك بحاجة أن تكون قوية الشخصية، لا أن تخرب بيتها، لا أن تخرب المجتمع. قوة الشخصية تجذب الناس إليه، قوة الشخصية تجعل للإنسان مكانة اجتماعية قوية في المجتمع. ولهذا سليمان عندما نظر إلى عقل هذه المرأة وذكائها وفطنتها التفت إلى الجن، إلى عفريت من الجن، إلى القوم الذين من حوله: من يأتيني بعرشها؟ قال عفريت من الجن: أنا أتيك بعرشها قبل أن تنهض من مكانك، قبل أن تقوم من مجلسك. قال الذي عنده علم الكتاب: قال أنا أتيك بعرشها قبل أن يرتد إليك طرفك. عندما جاءوا بعرشها وجاءت هذه المرأة قيل لها: أهذا هو عرشك؟ ما قالت إيه هذا هو عرشي، ما قطعت بذلك ولا قالت شبهه، وإنما أعطت كلمة تبين كأنه هو. حتى المفردات التي تستخدمها ما تقطع، ما تستعجل بكلماتها، كلمة تعطيها في مكانها. هذا هو الذكاء، ذكاء المرأة، وهذا هو قوة الشخصية عند المرأة عندما تتحرك، عندما تتكلم، عندما تتصرف في الحياة الدنيا. كل شيء في مكانه وفي حكمته. ولهذا الإسلام ربى هذا النموذج الصالح. الإسلام ربى هذا النموذج الذي يستطيع من خلاله أن يتكل الإنسان يقود في المجتمع بقيادة كذلك امرأة إلى جوار الرجل. أنت انظر الآن إلى المجتمعات الأوروبية، عندما لم تهمش المرأة، لم تجعلها ثانوية في حياة المجتمع كما في مجتمعاتنا. تعال الآن أنت انظر إلى أمريكا وإلى ألمانيا، إلى مثلا أوكرانيا، وإلى دولنا العربية التي يحكمها المشايخ وفلان وفلان والخلفاء والملوك والأمراء. شوفوا المهازل الآن، وانظروا إلى امرأة هذه التي حكمت أوكرانيا وما زالت تحكم، كم تملك من الحكمة. اقتصادها بلد ليس مطلوب إلى دولة، شعبها عزيز، شعبها كريم، شعبها متحضر. انظروا إلى هذه ألمانيا التي كان يقودها هتلر فأباد 10 مليون إنسان في أيام هتلر النازي. الآن هذه المرأة التي ينتعش فيها الاقتصاد العالمي في ألمانيا، الاقتصاد مزدهر، بلد غير مطلوب إلى بلد، تقف أمام ترامب عندما يهددها في قضية نحن نحميكم والقواعد عندكم وعليكم أن تدفعوا. تقف هذه المرأة تقول له: اسمع يا هذا، نحن ليس المملكة العربية السعودية حتى تبتزنا أموالنا، تاخذ قواعدك، اخذ قواعدك واطلع بالبلد. صور هذه المرأة يعني
ليس معنى كل امرأة غير قادرة أن تحكم وغير قادرة أن تقود وغير قادرة أن تسير بيت. أنا أعرف بيوتات كثيرة تسيرها نساء، وفعلا شوف المجتمع، العائلة، الأولاد في حالة تطور في مستوى عالي. كثير من الأسر قد تجد هذا الأب من الصباح إلى الليل في العمل. من الذي يسير هذه الأسرة؟ من الذي يربي الأولاد؟ من الذي يدرس الأولاد؟ من الذي يقوم بإدارة البيت اقتصاديا؟ الزوجة، المرأة. فهذا الموضوع بحاجة نحن أن نعطي هذه الدروس إلى أسرنا، أن قوة الشخصية عند المرأة ليس عيب في المجتمع الإسلامي وليس عيب في المجتمع العربي، ونحن خاصة في هذا البلد بحاجة إلى مرأة تكون قوية لقيادة مجتمع. صلوا على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولهذا النبي صلى الله عليه وآله عندما بدأ بالدعوة الإسلامية أول من آمنت به امرأة وهي خديجة، عندما وجدت شخصيتها الضائعة في المجتمع الذي ضيع شخصيتها وكرامتها، آمنت بهذا النبي الذي يساوي بين الذكر والأنثى، المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وفريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فريضة بها كلفة وعناء أكثر من الصلاة والصيام والحج. الحج والصلاة وكذلك المراسيم الأخرى من العبادات لا تكلف الإنسان موقف. الذي يكلف الإنسان موقف عندما يجسد فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وفريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تحتاج إلى قوة الشخصية. لهذا ليس كل الناس لديهم القابلية بتجسيد هذه الفريضة المعطلة الميتة في مجتمعنا. والإسلام ما فرض هذه الفريضة على الرجال دون النساء، لأن هذه الفريضة تحتاج إلى قوة الشخصية. ولهذا لا نجد كل المجتمع يجسد هذه الفريضة. كلنا نصلي، كلنا نصوم في شهر رمضان، وكلنا عندنا قابلية أن نذهب إلى بيت الله. ولكن كم إنسان عندنا من رجل من ذكر وأنثى يجسد فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ قد يكون يعدون عد الأصابع. لماذا؟ لأن هذه الفريضة تحتاج إلى قوة الشخصية في المجتمع، تحتاج أن تواجه، تحتاج أن تقف، تحتاج أن تقول الكلمة في مكانها. ولهذا يقف الإسلام ليقول المؤمنون والمؤمنات كلاهما بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ولهذا أول من آمنت به امرأة، وأول شهيدة في الإسلام كانت امرأة، وقاتلت كذلك مع رسول الله تلك المرأة المازنية أم عمارة، تلك المرأة التي عندما بلغت القلوب الحناجر، عندما في يوم أحد عندما هام الناس على وجوههم وأخذوها عريضة، من الذي بقي إلى جوار رسول الله؟ بقيت تلك المرأة التي تسمى بأم عمارة، حتى ضربت، حتى طعنت 12 طعنة، على رواية 18 طعنة. هذه المرأة عندما جاء ولدها عمارة قال له النبي: يا عمارة، إن أمك فلانة أحسن أفضل من فلان وفلان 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 وفلان، وأخذ يعدد الأسماء الصارخة الضخمة في العالم الإسلامي. كلهم هؤلاء هاموا على وجوههم. من الذي بقي؟ بقي النبي صلى الله عليه وآله، وإلى جواره هذه المرأة تسأل هذه المرأة: هل رسول الله ما زال على قيد الحياة؟ ذاك ينادي: قتل النبي، هل عندكم إنسان يذهب إلى أبي سفيان يكون شفيعا لنا عند أبي سفيان؟ وهذه المرأة ضربت على عاتقها 12 ضربة، تقول: هل رسول الله ما زال على قيد الحياة؟ صوروا هذه المواقف، هذه المواقف.
ولهذا الإمام الحسين أخرج زينب وأخوات زينب معه. عادة في هذا اليوم نقرأ عن مسلم بن عقيل، هذا الرجل رسول الحسين الذي ذهب إلى مجتمع الكوفة، صلى خلفه 18 إنسان في كل يوم، صلاة الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء يصلون خلفه. لكن ما ان دخل عبيد الله بن زياد وبدأ لغة الترهيب والترغيب، حتى بدأ الناس يخذل بعضهم بعضا، حتى بدأ التخويف عند الناس. ينظر مسلم بن عقيل الذي أرسله الإمام الحسين ليقع على خبر أهل الكوفة، هل هم صادقون في دعواهم؟ هل هم هؤلاء فعلا لديهم القابلية كما يدعون؟ إنما تقدم على جد مجندة لك يا ابن رسول الله، وقد أخضرت جنان وأينعت الثمار. فعلا كتب له بعد أن وجد الناس قد بايعت الإمام الحسين على يد مسلم بن عقيل، وكتبت تلك الكتب أرسلها مسلم يأمر الإمام الحسين بالقدوم إلى الكوفة. لكن في ليلة وضحاها وإذا بالمجتمع ينقلب، وإذا بذلك المجتمع يبحث مسلم بن عقيل يصلي صلاة المغرب، يصلي خلفه عشرات، ما أن فتل من صلاة العشاء ينظر إلى خلفه لا يجد أحدا. في يوم من الأيام كان يصلي خلفه 18 إلى 20,000 إنسان، وإذا في يوم وليلة يبحث عن يمينه وشماله لا يجد أحدا. أخذ يدور في سكك الكوفة وشوارعها يريد أن يخرج، لكن يخرج ليلا إلى أين يخرج؟ خاف مسلم أن يقتل غيلة. أخذ يدور في سكك الكوفة وشوارعها إلى أن دخل إلى حي، وقف عند دار امرأة. هذه المرأة معروفة في ولائها إلى علي بن أبي طالب. هذه المرأة يقال لها طوعة، إنسانة تحمل من الولاء وتحمل من الحب إلى علي، وتحمل من الفداء والتضحية إليه، لا تبالي. لكن عندها ولد عاق يحب الدنيا وزخارفها. هذه المرأة خرجت تبحث عن ولدها، مدت رأسها تنظر وإذا بها تجد رجل واقف على بابها متحير. نظرت إليه قالت له: يا هذا ما وقوفك على داري؟ التفت إليها قال لها: أنا غريب. ثم دخلت بعد ذلك إلى الدار. ساعة من الزمن خرجت وإذا بها تنظر إلى هذا الرجل ما زال واقفا متحير عند دارها. التفتت إليه قالت له: لا أجيزك الوقوف على داري. عند ذلك التفت إليها قال لها: هل عندك شيئا من الماء؟ أخرجت إليه شيء من الماء، شرب الماء وأعطاها، رد إليها الإناء. قال لها: قالت له: أراك غريبا يا هذا، أين عشيرتك؟ أين أهلك؟ يقولها: وعين مستديرة، لا أهل عندي ولا عشيرة، أنا غريب يا هذا، أنا غريب أيها المرأة أمة الله. يقولها: وعين مستديرة، لا أهل عندي ولا عشيرة، يطاع عمام بغير الديرة، والله مثل حيرتي ما جرت حيرة، أنا مسلم فاقد نصيرة، ولهذا
أدخلته إلى دارها قالت له على الرحب والسعة الدار دارك والمرأة خادمتك. أفرغت له في تلك الدار حجرة. قال لها ائتني بماء حتى أتوضأ. جاءت إليه بالماء ثم أحضرت له الطعام. قال لها لا أريد طعاما، أريد أن أصلي إلى ربي صلاة. وفعلا أخذ يصلي. عند ذلك بعد لحظات وإذا بولدها يدخل إلى الدار يجد أن أمه تتردد كثيرة التردد على تلك الحجرة. سألها قال أماه أراك تكثرين من الدخول على هذه الحجرة، ما وراءك؟ من الذي في الحجرة؟ التفتت إليه قالت له لا أحد في الحجرة. ألح عليها وأراد الدخول. أقسمت عليه وأخذت عليه الأيمان الغليظة أن لا يخبر أحدا. أعطاها العهود وأعطاها الأيمان الغليظة. أخبرته أن في الدار يا الرسول الحسين هذا الغلام هذا الرجل. انتظر لحظات ثم بعد ذلك خرج من الدار وأوصل ذلك الخبر إلى عبيد الله بن زياد. عند الصباح وإذا بحوافر الخيل تسمع عند الباب، وإذا بهذه المرأة طرقت الباب الحجرة على مسلم بن عقيل كأني بها تقول له تقول له إنها ضفاك الجيش يا حيد يا حيد يردون يعلونك يا صنديد. أنا أريد المراجل عمك تعيد والله وتخلي جثثهم تارسل بيد. يقل لها يا طاعة يا تحشميني والله بصلاة عمي تذكريني. ولهذا قال لها اعطيني سيفي ائتيني بدرعي. جاءته بالسيف والدرع وأخرج خارج الدار. أخذ يقاتلهم حتى لا ينتهكوا حرمة الدار. أخذ يقاتلهم قتال الأبطال حتى أثخنوا بالجراحات. أرسل ذلك القائد رسالة إلى عبيد الله بن زياد يقول له مدني بالجنود. تعجب عبيد الله بن زياد قال له أنا أرسلت معك فرقة وتريد جنود؟ وإذا بذلك الرجل القائد يقول أنت ما أرسلتني إلى بقال من بقاقلة الكوفة وإلى جرمقان من جرامقة الحيرة، أنت أرسلتني إلى بطل من بني هاشم. ولهذا حاصروا مسلم بن عقيل. قوم يرمونه بالحجارة من أعلى السطوح، وقوم يرمونه بالنار، وقوم يرمونه بالنبال حتى أثخن بالجراحات. جاءوا إليه فأمسكوا به وجاءوا به إلى عبيد الله بن زياد. عندما أدخلوه قالوا له سلم على أمير المؤمنين. قال أميري حسين ونعم الأمير، لا أسلم على هذا الفاسق الفاجر. وإذا بعبيد الله بن زياد قال له سلمت أم لم تسلم فإنك مقتول. عند ذلك أمر به أن يصعد إلى أعلى القاصر ويرمى من أعلى ذلك القاصر. عند ذلك عندما أصعدوه قال ائتوني بالماء حتى أشرب. جاءوه بالماء أراد أن يشرب وسقطت ثناياه في ذلك الإناء. أراد أن يشرب مرة أخرى لم يستطع. ثم بعد ذلك توجه إلى جهة المدينة وقال السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. دمعت عيناه. قال له أحد الحرس الذي كان واقف قال إن الذي يطلب كما تطلب لا يبكي، لماذا تبكي؟ التفت إليه قال ما لنفسي بكيت ولكن أبكي لأهل القادمين إليكم. أبكي حسين وأهله. وإذا باللعين ضرب رأسه ثم سقط من أعلى القاص.
رحم الله من نادى ومسلما رحم الله من نادى يا ومظلوما رحم الله من نادى وغريبا اللي مقدر قضايا وشاعت اخباره اللي مقدر قضا وشاعت اخباره رماه القوم من قصر الاماره مصيبتهم مصيبة صدع الأجبال شفيت ميت يجرونا بالأحبال يا صاحب لا تضين صارت مثلها إنا لله وإنا إليه راجعون. يا الله اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم أن ترحمنا يا الله. كثير من الناس أخوات أخوة سألوني الدعاء بهذه الدموع الحرة والصدور الحرة والعيون العبرة نرفع أيدينا بوجوهنا وأيدينا إلى الله. اللهم إنك أمرتنا بالدعاء وضمنت لنا لا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله برحمتك ورأفتك يا أرحم الراحمين.